Bonjour tout le monde, comment allez-vous? J'espère que tout va bien. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. يلا بينا النهارده ندخل في سلسله جديده ولي فيرب داكسيون. جاهزين؟ يلا بينا. تعالوا نشوف مع بعض لافونتور دي ميتال اكس. تعالوا نشوف ميتال اكس بيعمل ايه ونتعلم معاه خطوه بخطوه ايه هم الفيرب داكسيون. يلا بينا. Unité 4. L'aventure de Metalix. Activité 1, page 25. Écoute et montre la vignette. يلا بينا نسمع مع بعض ونبتدي نشوف ميتاليكس بيعمل ايه. Metalix marche tranquillement. يبقى أول حاجة هنتعلمها إن il marche. Metalix marche tranquillement يبقى هو بيمشي بالراحة كده على مهله وبهدوء. يبقى أول حاجة هنتعلمها il marche. يعني إيه marche؟ يمشي. marche يمشي. تعالوا الفيرب التاني. Il parle avec Robotine. وتاني فيرب هنتعلمه مع بعض il parle. يعني ايه il parle؟ بيتكلم. he's talking. يبقى احنا اول فيرب اتعلمناه il marche. il marche he's walking. تاني فيرب اتعلمناه il parle he's talking بلا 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 il parle. Il tombe. اوه لا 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 ايه اللي حصل؟ il tombe. يعني ايه il tombe؟ he fell down. il tombe وقع. il tombe يبقى احنا خدنا 3 فيرب لحد دلوقتي. il marche he's walking, il parle he's talking, il tombe he's fell down. il pleure. اللي حصل il pleure هو بيعيط. il pleure هو بيعيط. يبقى تاني أخدنا 4 فيرب. il marche il parle il tombe il pleure. روبوتين تليفون à l'hôpital. ايه اللي حصل بقى؟ elle téléphone à l'hôpital للمستشفى. elle téléphone à l'hôpital اتصلت بالمستشفى. يبقى فيرب تليفوني مسكت التليفون وتتتت الو المستشفى لو سمحت الحقوا. عندنا واحد هنا تومب وقع وكمان il pleure بيعيط. ليه طيب؟ اصل هو كان بي بارل بيتكلم معايا وهو il marche لما كان ماشي. Le docteur arrive. شفت اللي حصل بعد كده؟ le docteur arrive. يعني ايه le docteur arrive؟ ال doctor وصل. le docteur arrive he's arriving. يبقى le docteur arrive. طب تعالوا بسرعة بسرعة نرجع مع بعض. ها il marche he's walking, il parle he's talking, il tombe he's falling down, il pleure he's crying, elle téléphone, she's calling. Le docteur arrive, the doctor whistle. The doctor is arriving. Metalix est en forme. Il danse. ودلوقتي Metalix est en forme. يبقى بعد كده il est en فورم. مين الشاطر العبقري اللي هيقول لي ايه ده فيرب ايه؟ فيرب اتخ اخدناه قبل كده فاكرينه؟ هحط لكم اللينك بتاعه في الديسكربشن. طيب ايه ليه اون فورم؟ ها بيعمل ايه؟ il danse بيرقص وكمان il chante بيغني. يبقى il danse he is dancing و il chante he is singing. يبقى احنا عندنا Metalix est en forme و il danse و il chante. وتعالوا بسرعة بسرعة نشوف آخر واحد عشان نلعب اللعبة. سي نورمال، إيل إي كونتان. طب
طبعا ده حاجة نورمال جدا. ليه؟ عشان هو إيلي كونتون. إيلي كونتون يعني هو مبسوط قوي. فاكرين لما كنا بنكتب على التابلو جو سوي كونتون دو جو سوي تريست دو؟ إيلي كونتون، إيلي كونتون، هو مبسوط. طيب يلا بينا بسرعة نعمل ريفيزيون جينيرال. ها، إيل مارش، يمشي، وبعدين إيل بارل، هيز توكينج، بيتكلم. إيل تومب، وير، إيل بلور، بيعيط. التليفون، على الأوبيتال، بتتكلم مع الأوبيتال، المستشفى. لو دكتور أريف، الدكتور وصل. إيل إيت أون فورم، بقى كويس أوي. إيل دانس، بيرقص. إيل شانت، لا لا لا، بيغني. إيل إي كونتون، هو مبسوط. طب يلا بينا نلعب اللعبة دي، هنشوف أنهي فينات فيهم. جاهزين؟ يلا بينا. أنتوا هتقولوا 1 ولا 2 ولا 3 ولا 4 ولا 5 ولا 6 ولا 7 ولا 8. يلا بينا 1 2 3. Il pleure. Il pleure. أنا سامع حد بيقول لي نيميرو 4. برافو برافو برافو. Il pleure. He's crying. Il pleure. Metalix marche tranquillement. Metalix marche tranquillement. احنا قلنا مين اللي بيمشي tranquillement؟ نيميرو 1. برافو برافو. Le docteur arrive. Le docteur arrive. Numéro 6. Bravo, bravo, bravo. Le docteur arrive. Numéro 6. Très bien. Il tombe. Il tombe. Fell down. Numéro 3. Bravo, bravo, bravo. Il parle avec Robotine. Il parle avec Robotine. Il parle. Numéro 2. Bravo, bravo, bravo. Et Chator dit, وبكده نكون فهمنا كويس أوي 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 الإكزرسيس ده طالب مننا إيه. يلا بينا على الإكزرسيس اللي بعده. يلا بينا اكري لو نيميرو كوريسبوندون. ها، إيل مارش، مين فيهم بيمشي أهو؟ نيميرو 8. طب يلا أسرع. إيل بارل، ده بيغني شانس، ده بيعيط بلور، وده ها بيعمل إيه؟ بيرقص، يبقى دانس. وده الدكتور أريف، لا مش هو ده. إيل بارل، ده إيل تليفون أو إل تليفون، بتتكلم في التليفون أهو. نيميرو 6. إيل بارل، يقول بلا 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 بلا، يبقى نيميرو 6. برافو برافو. ها، إيل تومب، بص اللي بعديه على طول، فيل داون، وقع على وشه. إيل تومب، يبقى نيميرو 7. برافو برافو. إيل بلور، ها خدناها. نيميرو 2. برافو نيميرو 2، تري بيان. التليفون، خدناها. ها، نيميرو 5، ماسكه التليفون اهو بتتكلم، يبقى نيميرو 5 التليفون. برافو برافو برافو. لو دكتور اريف، الدكتور وصل. لو دكتور اريف، نيميرو 4. برافو برافو برافو. ها، il chante، بيغني. il chante، نيميرو 1. برافو برافو برافو. il chante، واخر حاجه il est content، مبسوط. il est content، مين فيهم بقى؟ il est content اهو. il est content، نيميرو 3، مبسوط قوي قوي قوي. برافو برافو برافو. يلا بسرعه بسرعه الاكزرسيس اللي بعده. يلا بينا ريكوبي لي زيتيكيت سو لي ديسين كوريسبوندون. عندنا هنا شويه فيربال عايزين نحطها في مكانها الصح. ها، il parle، he's talking. il saute، ها jumping. il téléphone، calling. elle dessine. elle danse، بترقص. elle chante، بتغني. elle tombe، وقعت. يلا بينا هنا elle danse، برافو. هنا ها il saute، بينط. برافو برافو. نيميرو 3، ده ايه ده؟ ها il téléphone، il téléphone. برافو برافو برافو. ها نيميرو 4، وقعت. elle tombe، elle tombe. برافو برافو. ها نيميرو 5، بيعمل ايه ده؟ il parle، بيتكلم. il parle، بيتكلم. ونيميرو 6، هو بيغني او هي بتغني، يبقى elle chante، elle chante. برافو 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 برافو. يلا بينا نشوف الاكزرسيس ده. جاهزين؟ يلا بينا. عندنا هنا ناس كتير بتعمل حاجات كتير. اهي بترقص، ودو فين دو اهو بيلعب. يلا بينا نشوف الفيربات ونشوف مين فيهم انهي نيميرو. اوبسيرف لي اي اكري لو بون نيميرو.
Elle regarde la télé. مين هنا قاعد بيتفرج على التلي؟ regarde يبقى بتتفرج على التلي. تلفزيون اهي نمرو 7. Elle regarde la télé. تاني. Elle regarde la télé. برافو برافو برافو. ها. ب il joue. هو بيلعب اهو. قاعد بيلعب اهو. يبقى نمرو 2. Il joue. برافو برافو. ها. Elle saute. وخدنا ان صوت معناها بتنط. ال صوت اهي بتنط اهي. نيمورو 3. برافو برافو. ال ديسين قاعده بترسم. شايفين؟ نيمورو 5. برافو برافو. ال دونس بترقص. ال دونس اهي. يبقى نيمورو 1. il pleure. شايفين الشيان الكلب اللي تحت ده بيعيط مش لاقي اكل. il pleure يبقى 6. il pleure. ها جي il téléphone. il téléphone اهو ماسك التليفون وعمال اهو في قلوب طالع من التليفون يبقى ده il téléphone يبقى 8. ها il travaille. he's working. يشتغل. il travaille ده نيمورو 4. برافو برافو برافو. وبكده نكون وصلنا لاخر السيشن. يا رب يكون كله كويس. ولو عندكم اي اسئله ابعتوا لي بالظبط بالظبط في الكومنتير. اشوفكم على خير في السيشن الجديده. اوفوار يا بيانتو. اوفوار.